دونك السنه نتمنى تكونوا مزيانين. دونك اليوم غنشوفوا كرياسيون ديال واحد الميكانيزم اللي غادي يكون سامبل. يعني نديرو لي كونسيبسيون، من بعد نديرو لي لاسامبلاج ديالو، وفي الاخر شنو غنديرو ليه سيميلاسيون ديالو. دونك اول حاجه كنبدا بها نجي كونسيبسيون ميكانيك، اسامبلي ديزاين، غنكري ميكانيزم كامل دقه واحده، ما نبقاش ندير بياسات بياسه. دونك نجي هنا تو سامبلومون دوبل كليك على بياس، كليك على برودكت، هنا كليكيت دوبل كليك على بياس باش نبقى ديما خدام بها. يعني نتوما الا مبقاتش ماكتيفيها تجي عاوتاني تكليكي عليها بحال هكا ايشاب، تجي تكليكي عليها بحال هكا وتكليكي على برودكت تكري لك تروازيام بياس. انا مثلا باغي ندير 4 بياس، مره اخرى بحال هكا ايشاب، مره اخرى بحال هكا كليك على برودكت تكري لي 4 بياس. دونك غنجي نحل هذه بحال هكا ودوبل كليك على كور برينسيبال، كتحاولني بار الديزاين ديال بروميير بياس. لاحظ دوبل كليك على كور برينسيبال كتحاولني بار الديزاين ديالو. يعني انتقلت من اشولي غير كتكليكيت على هاد الكور برينسيبال ديال بروميير بياس. غنجي مثلا ناخذ هاد البلون هذا، ناخذ فيه اسكيز عظمي. دونك شنو غادي نجي ندير؟ مثلا غادي نكري واحد الساكل بحال هكا على هاد الشكل، دوبل كليك. مثلا هاد الساكل غادي نعطيها مثلا واحد 200 مثلا. اوكي، نتوما تقدروا تعطيو اللي بغيتو، ماشي بالضروره تعطيو 200. انا داكشي ما نعطي غير فيزيال على حساب داكشي اللي يناسبني. مثلا انا نقدر نعطيها عاوتاني حتى 300. فوالا بحال هكا ما يكونش مشكل. شنو غادي نجي ندير؟ غادي ندير لها سورتي دي سكيز، وغادي ندير لها واحد ليكستروزيون. مثلا غنديرو فيزيالمون مثلا الا درت 40 نشوف، نقدر نزيد نعطي 50. اوكي، دونك نقدر هادي نعطيها بحال هكا ادمي. شنو غادي نجي ندير دابا؟ ناخذ واحد ليسكيز في هاد السيرفاس هادي، وغادي نجي غناخذ واحد ريكتونغل سونطري، ناخذو من السونتر ديريكت بحال هكا، نجيب هذا بحال هكا وناخذ واحد اخر. شنو نقول ليه؟ حتى هو من السونتر، وناخذ ريكتونغل ديما ريكتونغل سونتر. وشنو نجي ندير دابا؟ دوبل كليك على كوتاسيون، مثلا نعطي واحد الكوتاسيون من هنا لهنا، مثلا اللي عطيتو 30 مثلا. اوكي، الا جيت هنايا عاوتاني حتى هذا عطيتو شنو 30. فوالا. شنو خاصني ندير دابا؟ ما نفكرش بزاف، خاصني ناخذ افاسور، دوبل كليك على افاسور، خاصني نحيد لي اللي كاينين هنا لداخل، حيت تو سامبلومون الا جيت اوتي درت اناليز ديسكيس غادي نلقى كونتور فيرمي فيرمي فيرمي، ولكن واخا هكاك داكشي ماشي صحيح. خاصني نحيد هذا بحال هكا، عفوا دوبل كليك على افاسور، نحيد هذا، نحيد هذا، نحيد هذا، هذا، وغادي ندير سورتي ديسكيس. تو سامبلومون كرييت هاد ليسكيس غير باش ندير بيه بوش، بوش اللي غادي نديرها مثلا بواحد 25. الا درت اوكي كيعطيني بروميير بياس ساليتها. شنو غادي نجي ندير؟ غنسد بحالو ونجي ندخل دوزيام بياس، ودوبل كليك على كور برينسيبال باش نتحول بار الديزاين ديال دوزيام بياس. عرفت البال انك ترسم في بروميير بياس راه خطا. دوبل كليك على كور برينسيبال ونجي مثلا نعزل هاد السيرفاس هادي هي اللي غنكري فيها لي سكيت ديالي. تو سامبلومون شنو غادي نجي ندير؟ غناخد غير ريكتونغل سونطري. لاحظوا فاش كنرسم واحد لونسومبل كامل دقه واحده كيفاش كنستافد. غناخد من السونطر غنجي بحال هكا، ما كنبقاش نعبر. وغادي نجي ناخد هذا مع هاد البوان، غنقول ليه بغيت واحد الكوانسيدونس كيعطيني. سي سامبل، الا دورت هكا صافي سورتي ديسكيس، وغادي نقول ليه عطيني واحد ليكستروزيون. غنقول ليه جيسكا بلون اللي هو هذا. اوكي، وغنجي لهنايا نيش غناخد واحد ليسكيس، وغناخد واحد الساكن حتى هي ناخدها من السونتر ديريكت، غير فيزيالمون ناخدها تقريبا قد هكا مثلا. وغادي ندير شنو؟ نقدر الا بغيت نصغرها شويه ما عجباتنيش نصغرها. المهم غندير سورتي ديسكيس. وشنو غادي ندير لها؟ اكستروزيون. اكستروزيون مثلا نديرها لها بواحد 5 مثلا ابيرسي.
نشوف مثلا نزيدها واحد اخر. اوكي، يعني بسيط. نجي هنا بارت 3، دوبل كليك على لاكور برينسيبال. وشنو نجي ندير؟ تحول دابا طوازيام بياس. دوبل كليك على لاكور برينسيبال بحال هكا تحول طوازيام بياس. غنجي كليكي في هاد السيرفاس هادي ونكري لي سكيت ديالي، السيرفاس اللي هابط. غنجي هنايا، حاولوا عافاكم تيزاكتيفو الميكرو ديالكم. دونك غنجي غادي ناخذ مثلا واحد الريكتونغل عاوتاني سونطري، ديال مانيير نجيب السونطر ديالو نجيبو بحال هكا، تيبان ليا الزرق بحال هكا، باش بحال السونطر كيجي مع اللاكس. غندير لهاد البوان هادي مثلا مع هادي، نقدر نعطيها واحد كوانسيدونس. فوالا. شنو غادي يبقى ليا؟ خاصني نعرف العبار ديال هذا، خاص هاد اللين نجيبو قدو قد هاد اللين. باش غادي نعرف نشد مثلا هذا ندير ليه كونفيرتير دي زيليمون طوالتي، ونجي نعبرو هو 30 صافي، ونجي من بعد نحيه غير كوم سوليسيون صافي. غناخد دابا كوطاسيون وناخد في هذا شحال 30. غندير مثلا هنا واحد الساكل، ناخدو من السونطر نيت ديال هاد الكاري بحالو، وغنجي سورتي ديسكيت. وغادي ندير شنو؟ ميلتي اكستروزيون. المره الاولى شفنا اكستروزيون، دابا مثلا تشوفوا ميلتي اكستروزيون. ناخد الدومين الاول اللي غادي ندير ليه اللونغور ديالو، غنديرو ليه ب 25 بليس 6 ديال غندير غير 25 المره الاولى 25. فوالا. وهاد الدومين الثاني اللي هو هاد السيركل اللي كاين لداخل، غندير 25 بليس 6، يعني هي شحال؟ هي 31 ابيرسي. الا جينا نلاحظوا راه تعطيني نفس لا فورم اللي درت بها هنا، غير هنا درت ماشي اكسبلوزيون، هنا درت دو ديال لي اكسبلوزيون. دونك تو سامبلومون دابا نسد هاد البارتيه ونجي لبارت نيميرو 4، دوبل كليك على كور برينسيبال بحال هكا. وشنو غادي نجي ندير؟ غادي نكريي مثلا شنو غندير؟ غنجي فهاد السيرفاس هادي وغنكريي لي سكيت ديالي. ديما فاش كنبغي ننتقل لبياسه اخرى كنكليكي على كور برينسيبال ديال البياسه فين انا كاين. ما نفكرش بزاف، هادي كونترول هادي حتى هي نسيليكسيونيها كونفيرتير. فوالا. شنو غادي نجي ندير؟ ناخذ مثلا واحد الساكل هنا من السونطر نيت على هذا الشكل. نقدر نقول هاد الساكل مثلا مع هذا نقول ليه شنو؟ طونجونس. لاحظوا فاش كنرسم الشكل ديالي كامل دقه واحده داكشي كيكون ساهل. وغادي نجي ناخذ ساكل ديال مانيير السونطر ديالي يجي مع هاد الاكس هذا. لاحظ نجيبو حتى هنا بحال هكا، ونشد هادي مع هادي نيت مع هاد اللين، ونقول ليه شنو؟ طونجونس. ما نعبر ما والو. تو سامبلومون دابا نجي ندخل هنا دوبل كليك على هادي، غناخد هذا مع هذا وناخد هادي مع هادي. فوالا. شنو دابا باقي خاصني ندير؟ بقات لي حاجه واحده، هو انني ناخد دوبل كليك على ايفاسور، نيفاسي هذا ونيفاسي هذا. نقدر حاجه اخرى، هذا مثلا الا بغيت نجيبو حتى هنا. فوالا. وندير سورتي ديسكي. نجي مثلا كيف هادشي مبقاش كيبان، ندير واحد ليكستروزيون. نقول لي مثلا جيسكا بلون، نكليكي على هذا البلون هذا، ها هو يعني يوصل ليا حتى لهاد البلون هذا ويحبس. ما مسيليكسيونيش، دونك غنجي هادي سيليكسيوني ونجي كليكي على هادي وجي سكاب بلون، ونكليكي على السيرفاس اللي بغيت يوصل اللي هي هادي. اوكي. فوالا. دونك شنو دابا خاصني ندير؟ كل وحده نعطيها كولور، مثلا هادي بروبريتي ونعطيها واحد الكولور، مثلا نعطيها هذا نشوف. اوكي. الا جيت هادي عطيتها كولور اخر، هادي في الحقيقه هادي وهادي بجوج نعطيهم نفس الكولور بروبريتي. شنو مثلا عطيت شوف بحال هكا، وبقات لي الاخرى غنعطيها حتى هي مثلا نعطيها نوار.
فوالا كونفرساسيون روج. واخا استاذ سلمى نعطيو الروج. المهم الجاي دونك نجي لهنايا الفيطا هو دا كيبان لي داكشي مزيان. انا غنعاود ناسومبلي هادشي. كيفاش نعاود ناسومبلي؟ غننتقل بعدا ديماغي كونسيبسيون ميكانيك اسومبلي ديزاين. سي سامبل. غادي نجي شنو غندير؟ ديما دوبل كليك على بروداكت باش يتاكتيفا لك هاد لي فونكسيون هادو اللي هنا. وغادي نجي ناخد مانيبيلاسيون ولا نقدر ناخد هادي ها هي في اكلاتي. مثلا نجي نسيليكسيوني هادشي بحال هكا ونقول ليه عطيني في اكلاتي ونقول ليه ابليك. كيبان لي كل بياسه كتشوفهمش. دونك انا نجي نصغر هذا بحال هكا غير على هاد الشكل هذا مثلا ولا ندير انيلي كاع. ونجي ناخد غير مانيبيلاسيون ناخد سويفون ايكغيك نحيد هذا من هنا هادي نديها هنا. ناخد سويفون اكس هادي تمشي جهه وهادي نديها جهه. ناخد سويفون زاد نهبط هادي بحال هكا وغادي نطلع. غير هادشي باش نتعلمو كيفاش ناسومبلي. دونك اول حاجه غادي نبدا بها نبدا مثلا بلا بياس اللي هي فيكس. ناخد فيكساسيون ونفيكسي هادي. وشنو غادي نجي ندير؟ تو سامبلومون ناخد دوبل كليك على كوانسيدونس نبلي افيشي سو ميساج باش مبقاش يقطعنا. غنجي مثلا هادي خاصني نجيبها في بلاصه. تو سامبلومون شنو ناخد مثلا هاد اللين ياك مع من ناخدو مع هذا. وشنو ناخد اخر عاوتاني؟ الا خديت هاد اللين مع هاد اللين غاتو سامبلومون الا درت ميزاجور غادي يجي بحال هكا غير اللين مع اللين. شنو ناخد اخر باش نفيكسي هادشي؟ غنجي الفكره اللي طاحت عليا هو انني ناخد غير هاد البوان اللي كاينه هنا ناخدها مع هاد البوان اللي هنا. فوالا وندير ميزاجور كتجيني في بلاصه صافي. ما بقاش نفكر فيها بزاف. اللي غادي نجي ندير هو نشد عاوتاني مثلا هاد البوان هادي اللي هنا معاياش مع هاد البوان اللي كاينه هنايا. ونقدر نقول ليه لا ميم شوز ناخد عاوتاني هاد البوان اللي هنا معاياش مع هاد البوان اللي هنا. لاحظوا كان اسومبلي نقدر ناسومبلي بلي سيرفاس ناسومبلي بلي بوان اسومبلي بلي لين. هداكشي اللي بغيت انا. المهم ميزاجور كتجيني بلاصه ماشي مشكل صافي. هادشي سالينا منه. شنو بقى؟ ديما خدامه بالكوانسيدونس. لاحظوا كلشي خدمته بالكوانسيدونس. دوبل كليك عليها وبقيت خدام. غنجي مثلا ناخد هاد الاكس دابا اللي هنا ديال هادي مع من مع الاكس ديال هادي. الا درت ميزاجور غتجي هنا خاصني ناخد شنو اخر؟ ناخد عاوتاني الاكس ديال هادي مع هاد الاكس. فوالا شنو اخر باش تهبط ليا لتحت؟ فاسي سامبل. نقدر دابا نخش كوانسيدونس مثلا نخدمها بهادي اللي هي كونتاكت ونقول لها كونتاكت ديال هاد السيرفاس مع من مع هاد السيرفاس هادي ونقول لها ميزاجور. فوالا كتجي البلاصه. شنو دابا غادي نمشي ندير؟ نقدر هادي ندير لها كاشي. هاد لي بلون ما عنديش معاهم. ندير هذا ندير ليه كاشي بحال هوك. هادي ندير ليها واحد كاشي حتى هي ادمي واخا. وهادي ندير لها شنو حتى هي واحد الكاش. وغادي نجي هادي ندير لها افيشي. فوالا شنو دابا خاصني ندير؟ هادو هاد لي كونطرانت تا هما ندير لهم كاشي باش ميبقاوش يبانو. ونجي ديماغي ماكيت نيميريك دي ام اي كينيماتيك. شنو غادي ندير؟ نجي لهنا. اول حاجه غادي نبدا بها ما نفكرش بزاف اللي هي قلت لكم ديما بياس فيكس. الا رجعتوا للحصص الاولين اللي درنا راه كاينين سير يوتيوب غتلقاو هادشي. نوفو ميكانيزم اوكي. ونكليكي على لا بياس اللي ما كتحركش اللي تحرك بارابور ليها السيستيم كامل. شنو غادي نجي ندير؟ عندي بروميير بياس هاد لا بياس ديجا لحت لكم ميكانيزم كيفاش كيتحرك في الجروب. دونك هاد لا بياس هادي كيفاش غادي يتحرك؟ هادي تو سامبلومون كدير لنا واحد الموفمون كتجليسي يعني كدير لنا غير ترونسلاسيون سويفون هاد البلاصه هادي اللي هنا. عطيكم ديزاكتيفيو لي ميكرو ديالكم واخا نبدا ديزاكتيفيشن. دونك هادي ندير لها كاشي مثلا ونجي
هذه غادي تجليسي ليا هنا. دونك ناخذ تو سامبلومون ليزون سميتها بريزماتيك اللي هي ليزون غليسيير. ليزون غليسيير كطلب ليا دو لين. ناخذ اللين الاول ها هو نكبر هنا مبغاش يدير، واللين الثاني اللي كيمشي معاه هو هذا كيطلب لي عاوتاني بلون 1 بلون 2 يعني سيرفاس. ها هي السيرفاس الاولى، ها هي السيرفاس الثاني. يعني تو سامبلومون غادي يجليسي ليا سويفون هاد المحور هذا اللي غادي ندير اوك. غادي نجي لا ميم شوز بالنسبه لهادي. هادي اللي جليسات هنا، هادي فيناش جليس؟ غادي تجليسي هنا في هاد البلاصه. ما يمكنش تجليسي هنا اون ميم طون تبقى الدور هنا. هادي غتجليسي في هاد البلاصه وهذا غادي يجليسي هنا. دونك غنجي غناخد عاوتاني ليزون بريزماتيك اللي هي ليزون غليسيير في الاصل. ندير هذا كاشي، ناخد هاد اللين هذا وناخد كيطلب لي السيرفاس مع السيرفاس، ناخد هاد السيرفاس مع من ندير هذا افيشي مع السيرفاس اللي ملاصقه معاه اللي هي هاد. فوالا وندير او. شنو بقى ليا؟ شنو هي خاص ديما تسول راسك شنو هي الليزون اونطخ هذا وهاد لا بياس هادي. تو سامبلومون ليزون اللي بيناتهم هي ليزون بيفو. دونك دوبل كليك على ليزون بيفو وغادي نجي ندير هذا كاشي، ناخد هاد الاكس ديال هذا مع الاكس ديال هذا، وناخد هاد السيرفاس مع هاد السيرفاس هادي اللي هنا. الا كان بيناتهم ديستونس راك تاخد ديستونس، ما بيناتهمش يعني السيرفاس طلع مع السيرفاس الاخرى راك تخليها ديستونس نيل. ولا بغيتي كاع انت تجنب الاخطاء دير ديستونس ماشي مشكل ودير اوف. نجي الاخرى. شنو هي العلاقه بين هذه والاخرى؟ لا ميم شوز هي ليزون بيفو. هاد الاكس مع من مع هاد فين هو بلاش ندير هذا افيشي باش يبان لي شنو واقع. دونك مابقاش كيبان ليا. دونك نجي ندير هادي ندير لها افيشي كاشي، وهادي ندير لها ناخد الاكس ديالها وناخد السيرفاس ديال هادي مع من مع لوطخ سيرفاس اللي هي هادي. دونك هنا لا ديستونس كيعطيني كوم بوا يعني هاد السيرفاس الثاني اللي خديت ماشي معاه في نفس البلان. وندير اوك. ندير انيلي دابا ندير هادي افيش. شنو الحاجه اللي بقات ليا دابا باش الميكانيزم يتحرك ليا؟ ندير هادشي كاش المره الاولى ونعاودو المره الثانيه كيتكاشا كلشي. شنو الحاجه اللي بقات ليا باش هاد الميكانيزم يتحرك؟ تو سامبلوم اي ميكانيزم خاصو يتحرك كيبغي يتحرك كيحتاج انك تعطيه واحد الكوموند اللي هي اما تكون عباره على كوموند اون لونغل ولا كوموند اون ترونسلاسيون. دونك هنايا سامبلومون الكوموند اللي غادي نعطي غادي نجي لابليكاسيون ميكانيزم. كنلاحظ انه عندي غير دوغري د ليبرتي تو سامبلومون هاد دوغري د ليبرتي اللي كاينه هنا هي ديال الكوموند اللي خاصني كوموندي بها السيستم. يعني مثلا هادي غنقول لها دور اللي هي بارابور هاد. نجي اللي هي ريفوليسيون الاخر اللي هي ليزون بيفو اللي كتعطيني الروتاسيون. دوبل كليك عليها ونجي ها هي كتبين لي كوم كوا لي بياس اخرين كديزاكتيفيهم كتعطيني غير لي دو بياس اللي بيناتهم ليزون. هنا نجي كليكي على كوموندي اون اونغل. تو سامبلومون فاش كليكي على كوموندي اون اونغل وكنكون متاكد انه الميكانيزم بعد خاصو يتحرك خاصني كتقول لي الميكانيزم بو اتر سيميلي. دونك كليكي اوكي. ها هما كتبوا الميكانيزم بو اتر سيميلي يعني قادر على انه يتحرك يدير واحد الموفمون. دونك الا جيت بحال هكا فوالا خديت ليكسبيريونس ديالي دوبل كليك على الميكانيزم. غادي نجي هنايا مثلا هذه راه تقدر تلقاوها هنا ما عرفتش بالضبط. المهم نجيبها بحال هكا لاحظوا معايا وندير انسيري. هنا نعزل الفيتاس مثلا 0.02. هنا نقول ليه بحال هكا يعني ديما يبقى كونتيني ما يبقاش يرجع من فاش كندير هاد جوج اسهم يعني ملي كيوصل ملي كيكمل الموفمون ديالو الاول كيكمل عليه. وهنا غادي نجي ندير ستار. دونك فوالا. دونك في الاول كيبان ميكانيزم انه السيميلاسيون ديالو شي حاجه اللي صعيبه مي هو فيه غير 4 ديال لي ليزون جوج غليسير جوج ديال لي بيفو وكنكوموندي وحده اللي هي ليزون بيفو كنقولوا لها دور. دونك فوالا هذا هو الميكانيزم ديالنا. نتمنى تكونوا استفدتوا من شي حاجه خديتوا فكره. اللي ما فهمش شي حاجه يقدر يقولها دابا يسول.
دونك حتى واحد ما عنده سوء. بالنسبه للميكانيزم اللي بغى يعاودو راه غادي يلقى سير يوتيوب غدا ان شاء الله. نشوفو كونفرساسيون. شكرا. مرحبا اليازي. دونك كونفرساسيون. هاني الدراري والله الا مرحبا. مرحبا استاذه سلمى، امير، صوف، فاطمه، الزهراء. المهم نتمنى تكونوا استفدتوا من شي حاجه. الحصه الجايه اللي غتكون ان شاء الله ما عرفتش يمشي غدا ولا بعد غدا. المهم غنشوفوا ميكانيزم اخر، شي حاجه جديده. ديما نبقاو كل مره نشوفوا شي حاجه جديده، غنشوفوا بزاف ديال لي ميكانيزم. سيرتو ديال الاف مي يستافدوا من هادشي بزاف، حتى ديال الاي اس تي. المهم حيت هذا موديل كيتقرا، ونتمنى لكم التوفيق.